هاي. يسعد اوقاتكم من لبنان الارز وطن الحرية والسيادة والاستقلال. ايه طبعا لبنان بلد الحرية. معكم عفريتة البلد، معكم سمارة رفيق الحريري. يا وئام وهاب، انا ما بتطاول عليك، انت بتعرف انا بحترمك كثير، انت اكيد عم تمزح بهيدا الفيديو اللي نزلته ضد الشهيد رفيق الحريري. يعني انا كنت محرمة بحياتي انه انا اغلط معك بالنهار، انا ولا مرة سبيتك ولا مرة تطاولت عليك ولا مرة غلطت معك، انت بتعرف انه انا ولا مرة تطاولت عليك. بعرف انك انت عم تمزح بهيدا الفيديو اللي سبيت فيه الشهيد رفيق الحريري، علشان هيك انت بتعرف نحن اهل برجة كثير بنحب المزح وبنحب الضحك وبنحب المرح. يعني زي ما انت مزحت معنا هلا بقصة الشهيد رفيق الحريري الله يرحمه، انا كمان بدي امزح معك. شو رأيك؟ ايه شو رأيك تقول عفريتة البلد عم تمزح معي سمارة رفيق الحريري؟ لك يا خنزير يا لوطي يا ابو اللواط، يا مجرم، يا خدام السوريين، يا خدام الوصاية السورية. ولك انا شخصيا ما بحطك ممسحة تحت صرماية الشهيد رفيق الحريري. انت يا وئام وهاب عم تتطاول على الشهيد رفيق الحريري، ولما كفاك البلد كله عم تتطاول على شهيد بضريحه؟ ولا انت شو دينك؟ انت شو جنسك؟ شو محلك من الاعراب؟ نحن بعدنا عم نتروى نقول ما بدنا نغلط معك يا واطي يا خنزير. عم تقول عن رئيسنا الشهيد الله يرحمه رفيق الحريري انه كان قواد. طلع بحالك، انت اللي كنت تعير مرتك للنظام السوري، كنت تعير مرتك لرستم غزالي. نحن ساكتين ساكتين ساكتين، ما بدنا نحكي. انا ما بدي اغلط معك يا خنزير يا عرصه يا لوطي يا ابو اللواط يا حامل جايات. افلامك كلها نحن بنعرفها. انا ترويت كثير قبل ما اني اغلط معك، انا بحياتي ما تطولت عليك، بس للضرورة احكام. انت شو لك فيه للشهيد رفيق الحريري؟ ما كفاك انه معلمك المجرم بشار الاسد اغتاله، دمرتوا لبنان على راسنا، لك عم بعد بتحكي عن الشهيد رفيق الحريري يا واطي يا اوطى من الصرمايه يا ابن الشوم. عليك ما احقرك، اتفو عليك اتفو عليك. طائفتك كلها بريئة منك يا حيوان. انت ما بتشرف الطائفة الدرزيه الكريمة، الطائفة الدرزيه الكريمة فيها رجال، ما فيها لواط مثلك يا واطي يا خنزير يا مجرم حرب. عم تشعل الحرب الالكترونية، بعد شوي بدك تولع الحرب بالشوارع. نحن ما حنرد عليك، بتغلط مع اللي بدك اياه، كلكم بتغلطوا مع اللي بدكم اياه. الرسالة توصل للجميع. بتغلطوا على الانبياء، بتغلطوا على الملائكة، ما حدا بيغلط على الشهيد رفيق الحريري يا عرصات يا اخوات الشرموطه. لك مين عم بيحكي؟ انت عم تصباطوا للشهيد رفيق الحريري يا نص ربع عير يا لوطي. نحن ما شايلينك من ارضك، كسخت اللي رفضتهم بهيدا البلد يا حيوانات يا عرصات. ما بكفي اغتالتونا ولا في عالم رجعت على لبنان احسن دمه للشهيد رفيق الحريري. معلمك ميشيل هون ما كان يرجع على لبنان لما هربوه السوريين على المنفى بجبده، بعد لحد هلا موجودة بالسفاره الفرنسية. احسن دمه للشهيد رفيق الحريري اللي اغتاله معلمك المجرم بشار الاسد. ميشيل عونك رجع على لبنان، احسن دمه للشهيد رفيق الحريري. ولك في عالم فاتت على الحبوسه مظلومة كانت على اساس طلعت من السجون على حساب الشهيد رفيق الحريري، على حساب دمه. لك عم تحكي يا عميل الوصاية السورية، ولك بشار الاسد حاطك عنده مثل ممسحة، ماسح احذية السوريين يا واطي. مطرح ما بيحط صباطه رفيق الحريري الله يرحمه بدك زليار سنة ما بتحط راسك يا واطي يا خنزير يا عرساوي يا مهاب. كلامي سيد حر مستقل، كلامي على مسؤوليتي الشخصية، ما حدا بيتبنى كلامي. بتتطاولوا عن اللي بدكم اياه، ابعدوا عن الشهداء. نحن ما غلطنا بشهدائكم، نحن رئيسنا سعد رفيق الحريري انسان ادمي، انسان ابن بيت، انسان تعلم من بيه يكون سلاحه العلم والقلم والعلم والسيف. سعد رفيق الحريري ايدين ضعف، ما بده يعمل دم، ما بده ينزل لمستواك يا مجرم. عم بتجر الشارع للدم. يلعن ابوك ابو بشار الاسد بقبره يا وئام وهاب. رسالة توصل ولك فيكم بعيري بهالبلد. خرا عليكم خرا، حكام بتصووا صرمية ولعرسة. انت بتعرف شغلة، لولا صرميته لسعد رفيق الحريري بحياتك ما بتشوفوا لميشيل عون قاعد بقصر بعبدا. وانت بتعرفوا هيدا الشيء عز المعرفة. هلا نحن مش حنمرق لك اياها، واذا مرقنا لك اياها بتكون بمزاجنا. لكن تأكد يا وئام وهاب انت واللي اكبر منك، اقسم بالله العظيم اذا بعد حدا بيجي بسيرة الشهيد رفيق الحريري لنيك اسدكم بقبره يا اخوات الشرموطة. روحوا انضبوا لك نص ربع عير. صرت تعرف تحكي يا ابو الجايات يا ابو اللواط. يلعن شرفك مطرح ما انت قاعد. ولإذا واحد بده يطلع يتسبح بالجاهلية بتاخذ منه مصاري يا عميل الوصاية السورية يا لوطي يا كلب. الكلب اوفى منك اساسا، ما بيحق لك انك تكون كلب. انا عم بمزح معك. الأسد، مش أنت كنت عم تمزح كمان؟ بتعرف أنت نحن أهل برجة بنحب المزح. يلعن شرفك، يلعن أبوك بقبره، يلعن أبوك أبو بشار الأسد بقبره. واحد نص ربع قروي يا وهاب. رح ارجع لكم يا عرصات، ان شاء الله بعد بدي اسمع بني ادم بيطول على الشهيد رفيق الحريري، رح احفر قبركم بايدي يا عرصات، يا لواط يا منايك.